الله الله. السلام عليك يا نور الله في أرضه وحجته على عباده. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه محمد صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره. اللهم نلتمسك بحق هذا الإمام، احفظ وسدد خطى قائدنا صدام وانصر جيشنا المقدام والفاتح على المحرم منا جميعا.